أعاده الله على سوريا وعلى شعبها وجيشها وقائدها باليمن والخير والبركة. وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله أكبر. إيمانا راسخا بدينه وعقيدته وحبه لشعبه وأمته، يسعى جهده لإسعاد أمته وشعبه، قاد أمته بحماس الشباب وعقل الشيوخ مستلهما فيها ولا التواء. الله أكبر. وكل عام وأنتم بخير. وهكذا أيها الإخوة في كل مكان، وقد عيد الفطر السعيد، إلى خطبتي العيد من فضيلة الشيخ بشير عيد الباري مفتي دمشق. ويعلمهم في الوقت ذاته معنى التضحية.